ديك المعياره اللي عايرات النملة عايرات الصرار، يديرها لينا في commentaire اخوتي، الله يجازيكم بالخير. السلام عليكم خوت، كيف راكم؟ مزيانين هانيين مهنيين؟ انتوا على خير؟ ايوا ها انتوا خوت، ها هو الفرج تبارك الله. الناس دابا شافوا الغيام، عندنا كاين شوية ديال الغيام، ها الجو مغايم تبارك الله. ايوا خافوا من الشتاء، ما كان غيجري عليا نجري عليك، كينقلوا البال. ايوا الله يدير الخير، الله يجعل صيفنا صيف. دابا في هاد السويعه هادي دابا الشتا دابا راه غير غادي تكون غير غتضيع دابا الصابه وصافي، ما نعرفو ما يعرف الله، ولكن الشتا ديال دابا غتضيع غير الصابه وصافي. الزرع دابا خصو يبس دابا بخاطرو، بحال دابا هكا البال ديال الفرج غيضيع. دوك الناس راهم مازال ما مباليينش، مازال ما مباليش ديك البلاصة، راه برا كاع كلها راه فين راه دابا هادشي كاع كله ما مباليش كاع كله. دابا الا طاحت هكا الشتا ولا غادي يضيع، كيمشي له ال couleur ديالو. الحمص، الناس اللي دايرين الحمص كرفاصه ما كتبغيش الشتا دابا، ونعرفو ما يعرف الله. حنا كنتمناو من الله الخير، وربي راه هو اللي عالي وعالم وعارف الخير فين كاين العباد وصافي. هادشي اللي كاين اخوتي، نتمناو من الله الخير. هادشي كيف ما قلت لكم اخوتي، دابا هذا راه بالريح، هذا كاين شوية ديال الريح دابا. طاحت الشتا بحال هاد ال couleur هذا كاع ما كيبقاش، كيبس كيولي داير بحال هكا، كيتحرك كيولي داير بحال هكا صفر. هو ما نعرفو ما يعرف الله اخوتي، الله يدير الخير، الله يجعل صيفنا صيف. وهادشي اللي كاين اخوتي، نسالو ربي السلامة. دوك الناس اللي راهم كيسرجيو البال ديالهم. الغمام مازال ما داخلاش على اليابس، كياكلوا غير الزريعه ديالو، الزريعه ديال الفراج والسبول صافي. هادشي اللي كاين. ارساي داك السيد راه تما داك البال، ايوا شوف ضربوهم بيجيو لهنا فينا. احترمنا نخليو الاحترام بيناتنا، تا يحيد الرزيق ديالو ديك الساعة نسرحو. اجي اجي اجينا اجينا مزيان. خيرات تبارك الله. مزيان تبارك الله، الكسيبه ما تاكل. ديال النعجه اللي كنت شاركت معكم داك الدواء اللي كنت درت لها فاش كانت نطلقوا عليها كرشه، هي دابا تبارك الله مزيانه، ولا تبارك الله مزيان الحمد لله. هادو تبارك الله حوليات مساكن جوج بيهم، راه مساكن بداو كيرخيو تبارك الله، راه على ميلاد. اخرى نيت حداها حتى هي تبعها. بغيت نسول الناس الفلاحة على هاد الزريعه هادي، هاي اش من نوع من الزريعه هذا؟ ماشي دوك اللي كيطليو حوايجهم بالتراب ويقول لك حنايا فلاحة. كنسول الناس الفلاحة اش من نوع من الزريعه هذا. كاين هذا وكاين هذا. ها انتم باش تعرفوا الفرق. هذا راه بوحدو وهذا بوحدو. ها انتم. يلا انتم. نشوفوا عاوتاني هذا. نتوما باش تشوفوا الفرق، راه كاين الفرق. يلا وكاين هاد النوع هذا الثالث، ها هو فرق. يلا تتقولوا لي تتشوفوهم، واللي كيعرف وكيفهم يقول لي هاد النوع هذا الثالث شنو هو، ودوك جوج انواع الاخرين شنو هما. راه كل واحد هما راه ثلاثة بهم خرطال، ولكني خرطال انواع اصناف. فهمتوني اخوتي؟ الخرطال راه فيه الاصناف حتى هو. تتقولوا لي النوع ديال هذا والنوع ديال دوك جوج الماركات الاخرين اللي وريتكم، تتقولوا لي عاوتاني. الله يدير الخير اخوتي. المرة خدام على راسو. ابا مزيان اخي، بخير. راك ينقب هنا فين النملة عايرة السرار. على هادشي والناس اللي عارفين ديك المثل ديال النملة مع السرار، ديك المعياره اللي عايرات النملة عايرات السرار، يديرها لينا في commentaire اخوتي. الله يجازيكم بالخير. يا هنا فينا غنخليوكم نخصموا الفيديو ديالنا هنا فينا باش ما نطولش عليكم الخوت. يلا تجاوبونا والله يدير الخير الخوت. هاد النعجه هادي شاكيه، هادي ما عجبتنيش هاد النعجه شاكيه. يلا الخوت نسرحوا شوية البهيمات والله يدير الخير. الله يعاونكم.